مرحبا والف مرحبا. كنتمنى لكم ساعة مبروكه، وكنتمنى لكم الصحة والعافية وعطله سعيدة وعطله مباركة ان شاء الله باش كتمناو. واليوم غادي نعاودوا الخرافات دائما اللي كنعاودوها، عاودناها هذه 3 سنين وحنا كنعاودوها تقريبا من كورونا دابا وحنا كنعاودوا فيها. والله يهدي شي ناس، كنظن لقينا انا غير انا اللي كنهضر في هادشي هذا، ولا عاد بقاو شي حبات عاد كيبداو كيفيقوا كيهضروا على هاد السماسره اللي موجودين في هاد ال domaine هذا. كنقول لكم اتقيوا الله شوية، راه كاين الناس اللي ما ضربت فيها ضربه لا في هاد الصيف ولا في الشتاء من كثرة هاد السماسريه، راه كتعاد بالدعاوي الناس. راه كاينين مساكن الناس اللي ما خدموش، لا غالبا مثلا كاين بزاف د الناس اللي ما خدموش الا في ال domaine، لا د الغناء ولا د السربيه ولا د الطياب، ما كيدركوش، ما كتلحقلهمش النوبة ديالهم. هذا حشومه وعار. الناس اللي حنايا مثلا حنا عشنا تبارك الله، خدمنا وخدمنا الناس وباقي كنخدموا، وعندنا الناس اللي قاين ديالنا كيحبونا الحمد لله، الله يخليهم لنا وكيبغيونا. ولكن حتى ملي كنوصلوا نشوفوا شي ناس اخرين باقي ما عرفناهمش، ما كيخليهمش يوصلوا لنا. ما ال clients ديالنا ما يحيدوا منا حتى شي حد. الله سبحانه وتعالى عملنا clients ديالنا والناس اللي كيحبونا، حنا اللي كنقولوا حنا 5 ولا 6 د العسيلات مهطسين في العسل الحر، احسن من الشوارع عامر بالدبان الموسخ. هادوك راه بارك علينا ندخلنا عند ديك الناس. ولكن كاين وحدين اخرين كيشهونا يعملونا، ولكن ما كيخليوهمش يوصلوا لنا. اما كيبداو يقولوا عليهم هادو راه ما عرف شنو غاليين، اما كيبداو يقولوا لهم لا هادوك ما عرف كبروا. وانا كنشوف اللي كاين دابا خدام كلشي كبر، صحيح ماشي عنده 16 عام خدام اولا عنده 20 عام ولا شي سرباي بقى عنده 20 عام، كلشي تبارك الله فايت الاربعينات. الله يكبرنا على طاعة الله ورسوله. ولكن حشومه عيقتو ولا السرباين. كتمشي شي قاعة كتبغي تدخل شي وحده مسكينه تاكل الخبز، كيقول لك حنا عندي ديالنا. تمشي شي وحده تخسر قشوع تدبر على راسها مسكينه، حنا عندنا ديالنا. تمشي شي زيانه، انا عندي ديالي. تمشي عند شي طباله، حنا عندنا ديالنا. وعلاش ما تخليش كل واحد يشبر؟ حتى حنا كنجيو عند الناس ما كنشبروا حتى حد. حتى حنا عندنا شحال من واحد من العائلة مخصوص كنبغيو نخدموه ما كتلحقلوش النوبة. شحال من واحد كان كياكل معنا الخبز ما بقاتش كتوصل له النوبة. شحال من وحده مسكينه كنا كنصيفطوها تخسر قشوع وكنديو رحمه الوالدين معاها ما بقاتش كتوصلنا النوبة. وحشومه عليكم، عيقتوا هاد السمسيره هادو، عيقتوا شي كيدفع عن شي كيعمل شي. انا اللي غيتصنت على الفيديو ديالي غادي يكون غير اللي مضرور واللي حس بهاد الشيء هذا. اما اللي ما عجبوش الحال غادي يشوفوه غادي ميك عليه ويقول ما عرفش شنو كان. ولكن اش غنقول اللي كيدحس مع خاه المسلم، واللي كيخليو شي عباد الله تاكل خبز معاهم، واللي كيتدخل في كلشي، راه ما بقاش هذاك promotion او لا بقى حيتاش لا حنا كنتعاملوا هذيك ماشي معاملة، هذه كتخرجوا على الناس. خلي كل واحد يختار اللي بغا وكل واحد يتفاهم مع بنادم ما بغا. راه كلشي كيعرف هذا المليح وهذا الخايب، وهذا حتى ديك اللي ما كتعرفش عملي خرج التليفونات بهدلتو. راه كاين اللي بلا تليفون وخدام، كاين اللي من باقي الاسم ديالو تبارك الله مبسوم بالبصمه، واخا كاع ما يخرج حتى حاجة ديالو معروف شنو هو. هو بسلتو بس كنقول انا حبه من احب وكره من كاره. كاين واحد المجموعة بعدا الله ياخذ فيهم الحق، اقسم بالله الله ياخذ فيهم الحق. بعد حتى ملي كيجيو يعملوا ديك القاعدة ديال الحنة اللي بهدلوا بديك الحنة الطنجاويه، حنا كنا كنعرفوا نصليو على محمد صليو عليه، دابا خصك شريط هندي، طيط الزيت الريط الزيت الريط، باباها مشى يما هربت باباها في الدويره المغزل، حنا عمرنا ما كنا كنغمزو. شويش كيدخلوا في داكشي ديالنا د الحضرة، هذه ساعة من ساعات الله كتنوض داكشي اللي ماشي نعملوه حنايا عملوه قناوه عملوه كشافه، كتعملوه هي بوحدها. ويلا فيها كتعمل قاعدة، فيها كتطبل، فيها كتعمل، كتجلس 3 سوايع تخدم بوحديتها. وعلاش الناس غادي يجيبوا الناس ديال الحضرة ولا يجيبوا شي غنايه؟ هذيك كافيه. وعلاش اخوتي نتوما اللي كتعملوا داك الشيء بقاو في الحنة ديالكم، صليوا على محمد عليه الصلاة والسلام، صلي عليه ربي كاملين. واللي كيغيط يخليه في الغيطه ديالو، واللي كيطبل خليه في الطبل ديالو، واللي كيطيح خليه في المجمر ديالو، واللي كتزين خليها في العكار ديالها، واللي كتصلي على رسول الله خليها في الصلاة على رسول الله ديالها. واللي عيقتو بهدلتو وخرجتو على حول الله وصافي. هذا انا ديالي كنشوف انا شي موضة رجعت كلشي داخل في القاعة، ملي كيكونوا طالعين على الدروج كلشي كيدخلوهم ديك الحراس، ديك ما عرفوا السربين ولا حراس، كيدخلوا طن طن داخلين شوية كيدخلوا وديك الهمه اللي خصها تعطي لموالين الدار باش يدخلوهم حتى هما يعملوهم الهمه، ما كيعملوش. كيعملوا عندك الناس اللي ما جايين يخدموا، اللي ما جايين يخدموا ماشي يخدموا على راسهم يشربوا الفلوس. علاش ديك البسالات وديك الحماطات؟ حاصول شنو نقول لكم، هذا ال domaine ديالنا هاد العراسات. جا اليوم بحال ديك ما فهمناش والله ما فهمناهم. كيبقاو فينا الحال، شحال الناس مساكين كيبكيو خصهم يخدموا ما جبروش الخدمة، وشحال من واحد مسكين، شحال وحده مسكينه عندها اسره. شحال عاودنا وقلناها، راه عباد الله ما تفرحوش نتوما خدامين كل نهار وواحد اخر كتجريو على رزقو، خليو عباد الله ترزق. راه خافوا من الله سبحانه وتعالى، تادوا مع عباد الله، وخلينا من هذاك اللي عنده client ديالو. فعلا حنا عندنا client ديالنا، واللي بحالنا في l'âge ديالنا عنده client ديالو، ولكن كيكون شي براني باغي يشهانا يعملنا ما كتخليوهاش يعملنا، اولا شي واحد باغي يجي لعندنا ما كتخليوهاش يوصل عندنا. هذا اللي ما كيكون باقي ما عرفناش. اما اللي كيعرفونا واخا تعملوا الناس اننا كيعملوا لنا بزاف منكم كنخدموا لهم الا ما حيدوا الله سبحانه وتعالى. ولكن نتوما حيدتوا، كاين شي واحد كيقول له حيد لا العربون انا نجي نخدم لك غير قاده وقاده. ما عرفتش انا كيف كيعملوا لهم، كيخدموا بديك الثمن، اقسم بالله ولا عرفت كيف كيعملوا. عاود الطيابات عاود كذلك ومثال، وحده كتعمل الشان راسها كطيب حاجة مخيرة، كتجي وحده تقول انا كنطيب لك عيب كذا وكذا. عاود المهم كلشي رجع كخصو يخدم بقال ثمن، وكلشي كخصو يخدم. راه هذه ماشي ازمة، هذه راه كتدخلوا في الارزاق د عباد الله. راه كلشي مأزم فعلا، تاع ديك اللي خدام كل نهار هو محتاج، ولكن خليو القيمة، خليو ال valeur ديال الخدمة، خليو الشان ديال الخدمة، خليو الناس يقول لكم هادي خصني، خليو الناس. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. ولا قهرتونا، حسبنا الله ونعم الوكيل. صراحة توحشنا احنا، الحمد لله باقي في هاد الساعة، يا ربي حمدناك وشكرناك على هاد الساعة هادي، باقي كتجمعنا الاقدار مع الناس اللي هما هميين وبلديين. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى من هاد الناس هادو يخليو الهمه د العرس الطنجاوي، يخليو بعدا انا كنقول لواحد هاد الشباب اللي هو دابا رجع كي هاد الناس اللي كتغني دابا اللي كتحيي الاعراس مع على ديك الاسماء ديالهم كاملين هما مزيونين كلشي بهذا، ولكن كنتمنى تكون بداية العمل ديالكم اندلسي، شوية د الليالي ديال الطنجاويه وشوية د الهمه والنخوه د العرس الطنجاوي. عاد ديك الساعة دخلوا في ديك هيلالا بيلالا وداك الشيء وديك الزديح والرديح. حنا توحشنا العراسات ديالنا، يوم الناس مكالميين جالسين كيتصنتوا من الغنايه، كيشوفوا كتكون دايزه الغنايه مشوقين فوق يشوفوها جالسة ويسمعوا ديك الحاجة معاوطه، حتى ولا ناضت شي وحده تعمل شي وقفه هيدا مزيونه كتكون محترمه، ماشي كلشي واقف نالعلم، كلشي كيصور العروسة دازت ما شافتها. وكنتمناو يا ربي تخليونا هادشي التقليدي ديالنا يرجع، تردونا الاصالة. الشباب ديال دابا واللي كتغنيو دابا، خليو الاصالة طنجه تبقى البسمة ديالها، خلونا العرس يبقى عيد النساء ماشي مخلط ماشي مختلط. حنا ما عمرنا كنا كنعرفوا الاختلاط في العراسات ديالنا، ما عمرنا كنا كنشوفوا كلشي واقف نالعلم، كنا كنشوفوا الناس جالسين محترمات والاندلسي ولا ليلالي وداك الشيء كيحمق، والنخوه د مرا حضارة والنخوه جالسة د مرا داخله. دابا مرا جالسة يا خوفانا عندك يصوروها يشوفها راجله، عندك تشطح، دخلوا الرجال، الفوضى، الروينه في العراسات كاينه. حنا ما بقيناش كنشوفوا ديك العراسات ان انسان فرحان وجالسه وديك الشيء جايز همي لا والو، ما حيتاش حتى اللي كيحيي ديك الحفل ماشي اصلا ماشي منظم، كلشي الفوضى. وهذه هي الحالة التسمصيره هي هذه، لان السماسمريه غيجيبوا لك الحاجة اللي مكفصه، ما يجيبولكش الحاجة اللي معوطه، والحاجة اللي معوطه كاين عند الناس ديالها client ديالها. هادشي هذا اللي كنقولوا، الناس باقا بلا خدمة عباد الله، راه ما كتوصلهاش النوبة. واخا كتبغي تدخل شي حد يخدم هيدا يخدم كيقول لك حنا عملنا كلشي، مشينا عند فلان عملنا كلشي، مشينا عند فلان عملنا كلشي. وعلاش ها هما ديالكم ياكلوا كل نهار واحد اخو مسكين ما ياكلش الخبز معاكم؟ واتقوا الله في الناس، اتقوا الله، ارحموا ما في الارض يرحمكم ما في السماء. راه الصراحة هو ما بقى ما يتعجب في ال domaine الصراحة، ولكن اللي باقية في العمر خليو الانسان يدوزو حلو مزيان. وخليو انا كنبغي ندخل فكرة دائما هاد الشابات، لان الفيديو ديالي كاملين كيهضروا هكذا، كنقول هاد الشابات هادو خليو الاصالة والتقاليد المغربية وطنج، خصوص الطابع الطنجاوي ديالنا في العراسات ديالنا، بلا ديك البلعه د الهيطه وبلعه بسالات وزيدوا زيد الخبر عندكم. خليو داكشي يكون حلو والبساطه، وانسان يكون بسيط والعرس بسيط والحلاوه والهمه هي كلشي، الهمه هي كلشي. وحيدوا عليا ديك الحنة د البسالات، ديك الشريط الهنداوي اصلا هذاك غير حيدوه، خليو الحنة الطنجاويه، حيو الحنة الطنجاويه بلا ديك الحنة البسالات، ولا مدخل الجلالب يعقد ليزار والبسالات وشي كيميل على شي ولا ستيلكم ماشي الحنة الصراحة. اي والله راه ما بقاتش الحنة، ما الحنة. الحنة الطنجاويه انا معروف الطابع ديالها شنو هو. اما شي دابا اللي كاين دابا عين اللي كيعمل شي بوز كيجي يعملوا في الحنه، في العقيد ليزار ديالنا. والسلام عليكم. واللي عجبته راه غادي نعجبو، اللي ما عجبتوش الله يعوض له الايام ويسهل بامره، والله يعوضنا العراسات ديالنا. هذا اللي غنقول لكم. كنبغي نوصل كنقول تحياتي للناس، ديك ما كنعممشي طبعا بعض النوم، ولكن كنقول ديك الزيانات خليكم في الزينة ديالكم، الله يسلمكم يدكم ويسهل ربي عليكم. خليكم عيش الزينات ديالكم، زينوا من العرايس وتخلصوا فيهم وديو رحمه الوالدين من عند الناس ومن عند العرايس، وما تدخلوش في شي حاجة اخرى. ماشي يجيو عندكم الناس طبقوا لهم كل شيء، ملي كيخرجوا عندكم كيخرجوا ناضيين. او كنقول عاوتاني ديك الناس اللي كي مالين قيعان، عاود ما كنعممشي، وتقريبا غادي يكون كلشي دابا. علاش ملي كيجيو عندكم الناس ما كتخليوش شي واحد ياكل معكم الخبز؟ وحشومه عليكم، راك غتأذوا. كاين الناس اللي مجموعة عليهم كرا، كاين الناس اللي عندهم الناس ولادهم مراطين، كاين الناس اللي عندهم هما مراطين وعندهم الرجال ديالهم وعندهم والديهم مراطين كيخدموا عليهم، ما بقاوش كيلحقوا النوبة معكم بهاد التصمصارات اللي كاين. راه ديو راه الخدمة غتقادوا وتديو الدعاوي. خلوا عباد الله تخدم على خاطرها، وخلي الناس تنقي داكشي اللي بغات. راه اللي كيغيط خليه في الغيطه ديالو، ما تدخلش في حاجة اخرى. واللي كطيب خليك مع الطنجر ديالك، مع العافية ديالك، ومع الناس المساعدات ديالك. خلي طيابه اخرى تلحق النوبة ديالها، وخلي الناس اخرين اللي كيغسلوا قشع تلحق لهم النوبة ديالهم، خلوا السرباين تلحق لهم النوبة ديالهم، خليو اللي كيغنيو تلحق لهم النوبة ديالهم. عيقتوا بسلتوا بسلتوا بسلتوا. واش عباد الله فيما كيدخل شي client عند شي حد كيخرج ناضي. انا سبق لي وقلت في واحد الفيديو شحال هادي ملي كانت كورونا، قلت لكم باقي تنزلوا على العريس في ال promotion، او تنزلوه مع الناس اللي كيدخلوا عندكم ولا العروسة. وبسلتوا عيقتوا. ما هادشي هذا ما كانش. راه حنا خدمنا في العز ودوزنا العز وباقي كنخدموا في العز. فعلا حنا عندنا ال client ديالنا، واللي كيخدم باقي، اللي كيخدم كله محتاج، وكاين اللي كيخدم وحاشم على راسو وجالس في دارو حتى كيجي ال client ديالو. ولكن ماشي بمعنى انه تيجي ال client ديالو عاد يخدم. راه ديك ال client ديالك ما يبقاش يخدم يوميا، وسير ديك ال client ديالك عندك هذا وسير. ولكن حنا كانت عندنا الخدمة متبعة ميسرة، ما تقولولش ما حيتاش ما كاينش الخدمة. لا، الخدمة كاينه الحمد لله، كاين خدمة واخا ما كاينش العراسات، كاين السوابع، كاين الطهاير، كاين الكنايز، كاين كل شيء. القناعة اللي ما بقاتش، وبنادم حاقد على اخر. علاش هاد الحقد اللي فيكم؟ علاش ملي كتدخل عندكم شي وحده تقولوا هادي ما بقاتش كتخدم، هادي ما بقاتش، هو حتى ولا ما كانتش شي وحده باقا كتخدم، راه باقي la client ديالو عندها البصمة ديالها، عندها البصمة ديالها بالعسل مطبوعة والطابع مختومه. راه خلينا من ديك الزيت الريط كينقز كلشي كينقز وما عارفين حتى شكون كيغني. شحال من حد راه كتكون جالسة ما كتعرفش. وسختوا هاد ال domaine، حشومه عليكم. كاينين الناس اقسموا بالله راه ما خداماش، ما كتلحقلاش النوبة ديالها، ما كتلحقلاش النوبة ديالها عباد الله. اما كتكفسوا لهم الدواسه، اما انا بازكم كيف طيرتوا لنا حتى الهضرة. اللي كيشبر شي واحد، لا انا عندي هادي عندي هادي عندي، ما عرفوش كتعملوا لهم غسيل المخ ولا ما نعرف.